بسم الله الرحمن الرحيم. مساكم الله بالخير. بداية تحية إجلال وإكبار للقيادة السياسية المتمثلة بسمو الأمير الشيخ نواف الأحمد الجابر الصباح وسمو ولي العهد الشيخ مشعل الأحمد الجابر الصباح، الله يحفظهم ويطول بعمرهم. والشكر والتقدير والاحترام موصول إلى سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف الجابر الصباح، الله يحفظه ويطول بعمره. منذ خطاب سمو ولي العهد الشيخ مشعل الأحمد وبتوجيهات سامية من سمو الأمير الشيخ نواف الأحمد، الشعب الكويتي عايش في سعادة، لأن عملية الإصلاح بدأت، وما جاء بالخطاب السامي تم تنفيذه. هناك قرارات وإصلاحات، وما شاء الله الوزراء قاموا ينزلون الميدان وتحركون، ولا هم قاعدين وراء مكاتبهم. وينكم من زمان عن الشيء؟ ليش أول صاكين ببانكم وقاعدين؟ ليش ما تتحركون وتقومون بواجبكم؟ المهم، اللي لفت نظري مدير عام البلدية أحمد المنفوحي، اللي ما شاء الله فجأة دب في النشاط غير المحدود، ولا كان سابقا في سبات عميق. ويا ليت يا المنفوحي شركات النظافة اللي ماسكة نظافة المحافظات، اللي كل شركة تاخذ في السنة 54 مليون دينار، ومعروف هالشركات من حقه، واغلبيتها تنفيع. تعرف كلمة تنفيع؟ هذه الشركات تاخذ الملايين والنظافة لك عليها، ولا تصرف رواتب المستحقة لعمال النظافة. المخالفات كثيرة، بدأت بشن حملات على السراديب والسيارات المهملة والاعتداءات على أراضي الدولة وغيرها. وين النظافة؟ نتمنى أن يستمر هذا النشاط، ليس فقط لفترة معينة لهدف في نفس يعقوب، وافهم يا فهيم. ولعلم الجميع، أنتم يا الوزراء، أنتم في خدمة الشعب وليس الشعب في خدمتكم، والكرسي تكليف وليس تشريف، ومكانكم في الميدان. تعرفون شنو معنى الميدان؟ أنتقل إلى وزير التربية والتعليم العالي. السؤال يا معالي الوزير، سويت جولة على المدارس؟ اجتمعت بمدراء المناطق التعليمية؟ شبقى على العام الدراسي الجديد؟ أهم شيء صيانة المدارس من دورات المياه والفصول والتكييف وغيرها، ونظافة المدارس. ولا تطلبون من المدرسات أو المدرسين إنهم يجيبون خدمهم من البيت لتنظيف المدارس. وفروا البيئة الصالحة للدراسة وللإدارة المدرسية إنها تقوم بعملها على أكمل وجه. الكتب جاهزة ولا بعد؟ بعدين يا وزير التربية، هل أعديت استراتيجية وطنية حسب رؤية الكويت 2035 بالنسبة للتعليم، وحسب أهداف رؤية الدولة لما راح تصبح عليه الكويت؟ بعدين نصيحة، اترك عنك توصيات البنك الدولي. أنا مسميته بنك الخراب الدولي، اللي فيه تصريح له بأننا أعددنا مناهج للدول العربية لتدميرها، وبرنامج كفايات أو سخافات هذا البرنامج لازم يوقف، لا يتناسب نهائيا مع دولة الكويت. وزير الصحة، مساك الله بالخير، شخبارك؟ يا ليت تقوم بجولات مفاجئة في المستشفيات والمستوصفات وتشوف النواقص اللي أبر سحب الدم مو موجودة في المستوصفات صار لها 3 شهور. ميزانية وزارة الصحة ميزانية مهولة. أبي أسألك سؤال، وين تروح؟ وين تروح؟ شوف نواقص المستشفيات من شراشف وأدوات تعقيم وبنج وغيره. الناس تشتكي،
الناس قاعدة تجيب الجلافز وتجيب الكمامات وتجيب حتى تشتري البنج من برا. شو السالفة؟ مستشفى الجهر الجديد سلم إدارة لأحد المستشفيات العالمية لإدارته لنرتقي بمنظومتنا الصحية. دولة الإمارات أصبحت دولة مشهود لها بنظامها الصحي، فيها سياحة علاجية، هناك مستشفى كليفلاند ومستشفيات أخرى عالمية في أبو ظبي ودبي. بعدين في سؤال يطرح نفسه، الأطباء الكويتيين أصحاب الخبرات المميزة ليش تركوا الكويت؟ ومن وراء سياسة التطفيش؟ على فكرة طفشتوهم، تلقفتهم دول كبرى ودول أوروبية ودول خليجية، والآن يجون كأطباء زائرين. هزلت تعيينات الواسطات والمحسوبية وغيرها، هذه اتركها عنك يا معالي الوزير. وزارة الصحة بالذات يجب فتح ملفها، لأن في بلاوي فساد ما تشيل البعارين. وما حدث في الجائحة الوهمية كورونا شيء مهول، وافهم يا فهيم. بالنسبة لوزارة الداخلية، عندما مسكها سمو رئيس الوزراء الشيخ أحمد النواف بدأ فعلا في تنظيفها ونفضها نفضة، واستكمل المسيرة الشيخ طلال الخالد الصباح اللي هو وزير الدفاع ووزير الداخلية بالوكالة، اللي الحقيقة منذ كان محافظا للعاصمة دائما في الميدان. على فكرة لأول مرة نرى الانتشار الأمني بهذه الطريقة، لأول مرة يتم تنظيف البلد من العمالة السائبة والمخدرات والدعارة وغسيل الأموال وتجار الإقامات وغيرها. فعلا أول مرة يحدث ذلك في الداخلية. وبعدين قيادات الداخلية مكانهم ليس وراء المكاتب، في الميدان. حتى الإعلام الأمني بدأ يعمل بطريقة صحيحة. المهم إن لا أحد فوق القانون، والقانون بمسطرة واحدة على الكبير والصغير بنفس المسطرة. وشكرا لمعالي وزير الداخلية. وزير التجارة، يا ليتك تاخذ جولة في الجمعيات التعاونية. ما نبي بهرجة إعلامية يا جماعة، أنتوا يا الوزراء كل واحد يروح بروحه يشوف كل الشغلات، يعني زيارات وجولات مفاجئة. الجمعيات التعاونية والأسواق، سواء أسواق الخضار والفاكهة، ويشوف الأسعار. ترى الأسعار نار الله الموقدة، وين حماية المستهلك؟ تحرك يا معالي الوزير من مكتبك وتعال شوف عاد الأسواق الشعبية، حدث ولا حرج. وزير الأشغال، أنت يا وزير الأشغال يعني إلى الآن قاعد بمكتبك ما تحركت. وين مو قلنا إنك لازم تكون في الميدان؟ شفت الشوارع، شفت الدائري الثاني والدائري الثالث. ترى ما أشوف أنا في الدائري الثاني حد يشتغل، متنا من هالشوارع. هناك في جدول زمني لكل شركة منفذة. الشوارع صار لها 5 سنوات. أي شارع في أي بلد ما يخلص. تدري منو يبي لنا وزير أشغال؟ يا ليت يا سمو رئيس الوزراء تستعين بالوزير النقل في جمهورية مصر العربية، الفريق كامل الوزير. شفت شوارعنا هذه 3 شهور كلها خاصة وبجودة عالمية، أقسم بالله 3 شهور وبجودة عالمية، بس يمسكها كامل الوزير. اطلب من سمو رئيس الوزراء الدكتور مصطفى مدبولي إعارة كامل الوزير لنا بس 3 شهور. شوف الشوارع شلون إذا ما خلصت. الوزير ما شاء الله عليه كامل الوزير ما يقعد. لا مساحتنا مثل مساحة مصر، احنا مساحة الكويت مساحة القاهرة، وعنده 27 محافظة. روح شوف 27 محافظة شبكة طرق بجودة عالمية في 3 سنوات. 27 محافظة، وكل محافظة مساحتها كبر الكويت. كان الفارس، مساء الخير، شخبارك؟
كل هالمدة اللي انت صايرة فيها وزيرة تنقلتي من كذا وزارة، صم بكم عمي، الحين تحركتي. زين والله، لأنش تدرين أن رئيس الوزراء الحالي ليس كالسابق، لأن اللي ما يبي يشتغل يروح يقعد ببيتهم. أعتقد يا رنا الفارس صلاحيتك انتهت، ولكن أنت تحركي في هذه الفترة الصغيرة أفضل من أنك أنت صاكة عليك الباب. أتمنى من سمو رئيس الوزراء الشيخ أحمد النواف أن يطلب من الجهة المختصة أو يعني يصدر أوامره بخلع أبواب الوزراء، كما فعل رئيس وزراء الإمارات سمو الشيخ محمد بن راشد آل مكتوم، وقال لهم أنتم في خدمة المواطنين، ليش تسكرون الأبواب عن المواطنين؟ وياب نجارين وشالوا الأبواب. أتمنى ذلك. بعدين تفعيل دور المحافظين، بأن يكون المحافظ مسؤولا عن محافظته من الألف إلى الياء بالتعاون مع الجهات الحكومية حتى يكون التنافس بينهم، تخضير المساحات الترابية للتخفيف من الغبار وزحف الرمال إلى آخره، الاهتمام بالشباب ومراكز الشباب، الاهتمام بالطفل الكويتي. وعلى فكرة الطفل الكويتي وايد مظلوم، لا أماكن ترفيهية ولا أماكن ثقافية، الطفل الكويتي مهمل بمعنى الكلمة. وأيضا الاهتمام بذوي الهمم اللي هم ذوي الاحتياجات الخاصة، نحتاج إلى مدارس متخصصة للتوحد والداون والاهتمام بهم أكثر. الصراحة في مصر يعني في عهد الرئيس عبد الفتاح السيسي فقط الاهتمام بذوي الهمم اللي أخذوا حقهم بشكل مشرف ودخلوا الجامعات وتخرجوا منها، وكذلك في دولة الإمارات. نحن عندنا هذه الفئة مهملة. الآن كلامي موجه إلى سمو رئيس مجلس الوزراء الشيخ أحمد النواف الله يحفظه. سمو الرئيس، تستعد الكويت الآن لإجراء انتخابات مجلس الأمة في عهد جديد، وكانت الكويت شهدت أزمات متعددة الجبهات، منها الانكماش المالي من السرقات المليارية والمليونية، مرورا بتردي الخدمات، ووصولا إلى بعض الاختلالات في النظام السياسي. عهد جديد، قرارات جديدة أثلجت صدورنا، ويثلج صدورنا أكثر بأن المحاسبة لن يفلت منها أحد، لأن لا تنمية ولا استقرار في ظل الحرمنة والفساد المستشري في مؤسسات الدولة. شهدنا بداية جميلة، نرجو أن تستمر، ويجب المحافظة على هوية الدولة، الهوية الوطنية، لإحداث التغيير اللازم والتوصل إلى حلول دائمة للمشاكل اللي تعانيها الدولة منذ عقود. سمو الرئيس، ما في شيء اسمه بدون، من يستحق التجنيس جنسوه، واللي لا يستحق التجنيس وأصوله وأوراقه موجودة يظهرها ويعيش على أرض الكويت كمقيم، أهلا وسهلا فيه. أبناء الكويتيات الذين ولدوا في الكويت وانفصلت الأم عن الزوج أو توفى الزوج، من حق أبنائها الحصول على الجنسية الكويتية، خاصة إذا كانت الأم بالتأسيس. البدون في الكويت حصلوا على حق التعليم والرعاية الصحية والحقوق المدنية. لو هم فعلا محرومين في الكويت من الحقوق المدنية ما قعدوا في الكويت. سمو الرئيس، الفساد المتفشي في القطاع الحكومي بالإضافة إلى طرد الكفاءات، نحن نحتاج إلى إصلاح إداري جذري، ابتداء من مجلس الخدمة المدنية وإعادة هيكلة الحكومة لضمان سيادة القانون وتطبيق مبادئه على نحو أفضل، من أجل أن يكون موظفو الحكومة أكفاء.
مبالغ كبيرة في الميزانية للصحة والتعليم، ومع ذلك ترسل الدولة المرضى للعلاج في الخارج. جائحة كورونا اكشفت هشاشة النظام التعليمي في الكويت. الكويت الدولة الوحيدة في العالم اللي أوقفت التعليم 8 شهور، وطبعا هذا ما حدث في أي دولة في العالم. غير إن بالنسبة للرعاية السكنية، إحنا عددنا ما إحنا بالملايين. الرعاية السكنية، هل يعقل في دولة مثل الكويت أن ينتظر المواطن ربع قرن عشان يحصل على الرعاية السكنية؟ طيب، الدستور ساوى بين المرأة والرجل. المرأة الكويتية مظلومة ظلما شديدا، مظلومة ظلما شديدا في الرعاية السكنية، في المناصب القيادية والإشرافية. أنا أتمنى عند التشكيل الوزاري الجديد أن يكون مجلس الوزراء مناصفة بين المرأة والرجل، 8 وزراء رجال و8 وزراء نساء. بعدين احتكار الأراضي والأسعار الخيالية اللي هي الأعلى في العالم. بعدين يجب أن تصر يا سمو رئيس الوزراء على مبدأ فصل السلطات. لا يحق لمجلس الأمة أن يتدخل في أعمال السلطة التنفيذية. شغل نائب المجلس اللي هو رقابة على الأداء الحكومي وتشريع للأمة وليس لأفراد، لأن الصراع بين السلطتين عرقل التنمية طبعا، ودفع بمؤسسات الدولة بأن تخوض معارك سياسية عقيمة. من الضروري إصلاح الدستور والمنظومة السياسية، وأن يعدل قانون الانتخاب وتوضع مادة فيه تنص على الآتي: يحق ل5 الناخبين إقالة النائب في حال ظهر عليه ثراء فاحش ولم يلتزم بالقسم والبرنامج الانتخابي. يحق ل5 الناخبين إقالة النائب. بعدين إحنا كدولة الكويت، إحنا لا نختلف في الجو لا عن السعودية ولا عن دولة الإمارات. دول الخليج الجو واحد. دولة الإمارات العربية المتحدة وضعت نفسها كوجهة سياحية أولى على خريطة العالم السياحية. الدولة الأولى كوجهة سياحية على خريطة العالم السياحية. إحنا شنو اللي ينقصنا في الكويت؟ يعني الكفاءات الكويتية التي ممكن أن تحرك الجانب السياحي موجودة، لكن إحنا نفتقد الأماكن الترفيهية. عندنا جزر وشواطئ جميلة وأماكن تراثية وثقافية، ومع الأسف نحن خارج التصنيف. سمو رئيس الوزراء، بدأت خطوات ممتازة، نرجو أن تستمر لتكون الكويت جميلة. لنا ثقة كبيرة فيك وثقة أكبر بالقيادة السياسية، وأكيد بأن القادم أجمل. هل وصلت الرسالة؟ أنا معكم الإعلامية عايشة رشيد.